السلام عليكم شباب، عطفا على الموضوع اللي كنا تكلمنا فيه قبل ديال الفيديو اللي تكلمنا فيه على ال BPM atmosphérique وال BPM ديال scale factor géométrique. بغيت نشير واحد المسألة اللي هي كاينة هنا في ال EDM. EDM كما كنعرفو أن راه هي ديال المصطلح اللي هو الكلمة ديال electronic distance measure. غادي نشوفو فيها أن اللي كنا تكلمنا عليه في ال BPM atmosphérique. هنا كما شفتو أنه تلقاو BPM atmosphérique وهنا l'échelle، l'échelle هو facteur d'échelle. هنا ال BPM atmosphérique كما تكلمنا عليه أنه هو كاين manuel، ها هو هنا مكتوب BPM atmosphérique. Une fois حنا عندنا ال température هنا manuelle اللي هي هنا عندنا 3 BPM، يعني زايدة 3 ديال BPM. عندنا standard ديال l'appareil هنا ديال ال DS ديال Leica راه عندنا 12، وغالبا كاملين هما عندهم 12 ديال l'appareil. L'appareil انا بالنسبة Leica راه عندهم 12 درجة حرارة اللي هو standard ديالها. فوق ما كانت فوق من 12 راه كتزاد بواحد، كتزاد واحد بال BPM. واحد ال BPM ماشي شي حاجة minime في un chronomètre، راه ماشي شي حاجة اصلا. ال BPM ديال l'atmosphérique ما غاديش يغير بزاف د الحوايج، surtout الا كنتي خدام شي marché صغير، يعني marché صغير ما خدامش مثلا كما نقولو حنا واحد مسويفي شي autoroute ولا مسويفي شي piste ولا مسويفي شي حاجة اللي هي فيها distance كبيرة، تما ممكن انها تأثر لك من بعد في la distance. Donc قلنا هذا ال BPM. نشوفو l'échelle، l'échelle ولا les scale facteur. Scale facteur هو normalement كيكون 1 0 0، انت كتبدا على حساب la zone géographique فين كاين انت، هضرنا هادشي عليه من قبل. المهم عندي هنا هو هاد ال calcul. ال calcul بغيت نتكلم معكم على المسألة اللي كنا تكلمنا عليها قبل. الا كنتو عقلتو في واحد الريز تكلمنا على CSF اللي هي ال combined scale factor. Combined scale factor اللي هي فيها ال BPM altitude ولا ال BPM ديال ال high ديال l'élévation، وكاين BPM géographique. هما بجوج هما اللي شفتهم هنا، هي ال BPM altitude وال BPM géométrique اللي هو scale factor. ال scale factor هو عندنا هنا نعطيو واحد القيمة هنا 0,99996 مثلا 5. OK، هو عطانا moins 350. هذا l'échelle و MC. MC هو MC هنا ال méridien centre، يعني شحال l'échelle، شحال على ال méridien centre ديال الكرة الأرضية، وال décalage شحال بعيد عليه هنايا. وهذا ال BPM projet ديال ال carto ديال ال map اللي هو moins 350، راه هو ال BPM اللي كنقراو حنايا ملي كتخرج راه كتلقاه سميتو altitude du sol، يعني ال terrain grade ال Z ديال ال terrain فين خدام انت. ممكن تعطيها واحد la cote مثلا la zone اللي خدام انت، راه غادي نعطيوها حنا مثلا 9، عطينا 9 mètres، يعني حنا خدامين في واحد la zone اللي فيها حنا بعادنا على niveau de mer مثلا، بعدنا عليه ب9 مترو. Donc راه عطاتنا واحد ال BPM ديال ال alti ولا ديال ال height ولا ديال l'élévation، عطاتنا moins 1 plus 4، يعني millime فاصلة 4 micromillimètre عطاتنا، يعني شي حاجة اللي هي لا شيء مقارنة بال scale factor الكبير كامل اللي كنخدمو به حنا ملي كنبغيو نكوريكتيو ال projection ديالنا. Donc هذه هي اللي بغيت نشير لها شباب بعجالة، هي اللي بغيت نشير لها لأنها كتسمى CSC combined scale factor، CSF combined scale factor في ال BPM altitude وال BPM géométrique، وعاد باش كاين ال BPM اللي قلنا ديال l'atmosphérique. وهذا كامل هما ال BPM راه مصطلح ال part per million. هاد ال BPM ما كتقتصرش غير على la topographie، راه كتقتصر حتى شي خدمة في ال génie civil راه كيخدموها اصحاب الميكانيك، حتى هي عندهم هذا المصطلح BPM اللي هو هذاك l'erreur اللي كنصلحو به واحد la distance اللي عندنا في ال terrain ولا واحد la distance اللي عندنا باش نسيبوربوزيو داك نحتارمو ولا نريسبكتيو واحد la distance اللي عندنا sur plan، بحال كيما عندنا هنا في ال scale factor باش نبروجيكتيو حنا الارض اللي عندنا، نبروجيكتوها على واحد ال map ولا على واحد ال plan باش تعطينا la distance كيما هي في ال plan. تحياتي الشباب، نتمنى ان الفكرة تكون وصلت، وانا نعاودها في هادشي ان شاء الله. تحياتي.